السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على ال contrôle تاع محرز امام السنغال، وين يصنع الحدث في الانجليز امام ماني. لعل ابرز لقطة عند الإنجليز يوم أمس من مباراة المنتخب الجزائري ضد السنغال هي ال contrôle العالمي الذي قام به محرز أمام ماني. وكان رياض محرز قد قدم شوط ثاني رائع تكتيكيا وفنيا، عكس الشوط الأول الذي كان فيه على غير ما نقولوش ما كانش في المستوى تاعو، وين كان مراقب. شفنا كيفاش محرز كي يقضب البالو يجي واحد ثلاثة يقارعوا زوج يقارعوا له. علاه قلنا باللي محرز تعطيه كرسي parasol يقعد تسيب ثلاثة قاضبين، ثلاثة واقفين عنده، واحد يسربيلو زوج وزوج قاضبين les parasols عليه. عندنا diamant صح، وتصيب اشي ويهدر في محرز. المواقع شتنا شحال من واحد يقول لك كاع ما كاش في المواقع. روح شوف مواقع، ها روحوا، حنا شابين نديرو لكم، حنا نجيب لكم الاخبار وانتم اللي ما يامنش يروح يشوف مواقع يشوف. كيما البارح mais قلت لهم باللي مواقع تاع مانشستر سيتي هنأت رياض محرز، شفت واحد م commenter لي قال لي كاع ما كاش منها، راهي اليوم في الجورنال في الاخرى كاع محطوطين، كاع محطة في الجورنال. قريت الجورنال الصباح هذاك شفتهم كاع محطة. هي يجي يقول لك ملي تهدر تجيب الخبر قدام اللي يحطوه هذا الصحافة وهذو، نجيب لكم الاخبار، يجي يقول لك نجيب لكم الحصري. خاطش علاه الحمد لله يا ربي سبحان الله، عندنا مواقع داخلين في مواقع، abonnés في مواقع وين كاع الاخبار كاين. كي يطلق لك تصوني طن تصوني عندك طلع كلش مترجم، كلش ساهل. الناس اللي صنعوا هاد الصوالح سهلوا فانيك، عرفوا كاين اللي ما يعرفش français، كاين اللي ما يعرفش l'anglais، كاين اللي يعرف l'anglais ما يعرفش français، وكاين اللي يعرف français ما يعرفش l'anglais. ثانيا وين شفنا كيفاش وانتشرت اللقطة تاع محرز في حسابات الإنجليز، خاصة من جماهير مانشستر سيتي واللايستر سيتي، وأطلقوا عليها اسم مالك الكونترولات. وبصح محرز على بالك تجيب هوده من القبر تهود تحبس في كراعه، تحبس في كراعه، يحبسها في كراعه. شنو ال contrôle؟ المهم تحبس تاعه سبحان الله معطياله. ومن بعد تصيب اشيو يهدر فيه، قال لك اشيو قال لك محرز بلع على عطال، قال لك بلع على عطال. هاودي ما نعرفوش football صح. نتوما راكم حاسبين بلي انا مامنينكم، mais راكم تهضروا كيما تحسبوا راني مامنين، رانا مامنين. نتوما وين حشيتوها للشعب؟ 2016 2017 حشيتوها للشعب. الشعب كي جا زاتشي وشاف ماجر فاق باللي قناة النهار قناة الهداف خدمت العصابة. الشعب فاق، الشعب فاق بكم باللي كانوا مأمنينكم، كانوا يقولوا بالشيخ عنده الحق، ماجر عنده الحق، بوحنيكة عنده الحق، كمال مهوي عنده الحق، زين عامر عنده الحق. كنا نقول لكم يا ودي الروشيات خير ربي، الروشيات خير ربي. الحمد لله جاب الماضي عطاوه كما قلت لكم النهار الاول، عطاوه ورقة بيضاء، هاك ورقة عليك تتحكم. حد الان تربص mais داروه زاتشي خاطيه، زاتشي خاطيه على بالكم، زاتشي ماشي هو راح تربص. كنت تعرفوا شكون اللي دار تربص؟ mais نقول كيما هكا، ماشي نقول راو، ماشي راو هو اللي دار. كنت تعرفوا شكون؟ خلوه، ما الله غالب، ما نجموش نقولوا اسمه، خاطش هذا الاسم يعرفه جمال بالماضي ويعرفه راو وحافظ الدراجي، هذو ثلاثة برك يعرفوه، هذو ثلاثة يعرفوا ذا الاسم. من الايام كاش اللي يعرفه، ما يعرفوا لا كمال مهوي لا زاتشي، ما يعرفوا حتى واحد، يعرفوه ثلاثة برك. يعرفه جمال بالماضي ويعرفه حافظ الدراجي ويعرفه السيد الحاج محمد روراوة، هذو ثلاثة برك اللي يعرفوه. وهذا ود الجزائر. بالك عنده 30 عام في الفيفا، يخدم في الفيفا، ما يبان ما والو، ما كاش الاضواء، ما كان والو، بالك 30 عام يخدم في الفيفا، حاط الفرانات تاوعو، ما يتباهى ما يهدر ما ساكت، يخدم عنده خدام في الفيفا، خدام خدمته في الفيفا، يخدم في الفيفا سبحان الله، ومعرو عايش في قطر، وهو اللي وجد كلش، هو اللي دار كلش في قطر، كلش داره باش تكونوا على علم، كلش داره هو، كلش وجده هو، هو وجمال بالماضي، كلش وجدوه. زاتشي ما على بالو، زاتشي كان هنا في بير مراد رئيس يتحاسب، ما على بالو كاين. زاتشي بغا يدير في اسبانيا ويحط اموال بالاورو في اسبانيا، مسكين يبغي يخلص بالاورو، بغا يديرها في اسبانيا، تربص بغا يديرها في اسبانيا. حنا نلعبوا في درجه 40 degrés، كان بغا يديهم من جهة البحر، برشا من جهة برشلونة البحر، من جهة المايوات، مسكين هكا يبرد، يبغي هاو علاه. كمال مهوي لازم يزهى، او ما يزهاش كيما حاكم الدان l'équipe تتريني، هو يحوس، تقالوا له دي جاي يجري به بكسوتو تخلص طعم، مخلوع شكاين. ومن بعد كي مركو يروح يزكي عند هكا في التصويره تاع قلبو، قال رانا مليح. يا ودي والله ما نطع عليكم، والله ما نطع عليكم. بعد تجي اشيو يهدر في محرز، اشيو يهدر في محرز، قال لك لا كان مبلع على عطال، دينا له شيطان، وداو محسبينا ما نعرفوش football ولا كاين زوج زواره مساكين خليهم، والله غالكم شي الناس مربده والله العظيم. تشوفوا شوارع، تشوفوا باب الواد، تشوفها من العقيبه، تشوف باب الواد من العقيبه، من الفوق تشوف باب الواد، تشوف الزنوق تاع باب الواد normal، باش تكونوا على علم برك. حنا رانا ساكتين، سكتوا، ما بغيناش نحضروا التحاليل تاع مقابله في La Défense، ما بغيناش نحضروا، قلنا ربحنا ربحوا كاع، ما قلناش باللي ربح فلان وربح، قلنا ربحوا كاع. بصح نتوما مازلتو ديروا، راكم ديروا في ذاك الخلاط. خاطش علاه اليوم اشيو كيهدر الهضرة على محرز، راهي في يومين هضرها بوحنيكه وبالشيخ، دروك غادي تنتشر في البلاطوات، يديروا ذي الفتنة. اليوم جا اشيو ولا يهدر فيها، اشيو اللي عنده ديبلوم يخرج كتب كيفاش تدرب الدراري الصغار، كيفاش تدرب الدراري الصغار. وين اشيو قاضب les jeunes، ولا قال لك نجيبو les jeunes من اوروبا، ودي واحد يتريني في الراديف تاع ارسنال، مين يجي عند من راه يتريني، مين يجي يتري. على بالك بلي mais كان بنطالب، وكان على بالك عاد ما كان يتريني في الراديف تاع توتنهام، وين كان يتريني هذا l'entraîneur اللي وصل finale مع ليفربول، كان يتريني عنده. شوف الراديف في les juniors، شوف هو وين راه، وشوفوا اشيو من les juniors تاع l'équipe nationale ما درب تا فريق، من كان مع العصابة يدقدق، راح عطاوه هديه تاعو، عطاوه هديه شا كان يدقدق، قلب l'équipe nationale les jeunes خلصوه، ومن عاودوا طردوه، وين عاودوا لا عاودوا لا البلاطو فانيك، عاودوا لا غير الهداف، ما عندهم وين يروحوا، ما كاش وين يروحوا، ما عندهمش بلاصة يروحوا لها. هيا بغاو واحد في الراديف تاع ارسنال يجي يتدرب لهنا عند اشيو. هيا شكون اللي يعلم خوه؟ هيا قولوا لي شكون يعلم اشيو؟ يعلم السيد ولا السيد يعلم اشيو؟ العروسي كان يلعب في الراديف تاع ليفربول. هيا تخيلوا عروسي جا عند اشيو، هيا قولوا لنا. القويري جا عند اشيو، هيا قولوا لنا شكون، كيفاش كي الخدمة كي دايرة. تولي يقرضهم كاع، يجريهم يقرضهم. شكلو هضروا هضره زينة، وهضروا هضره فايده l'équipe nationale، ناس ساكته بيطلعوا بالسيف لعابه بالسيف ذريع. يا ودي اللاعب كل لاعب في المكان تاعو. ها راه وين راه محرز، محرز على بالك بلي كان شنو نعاودو، محرز قد قدم شوط ثاني رائع تكتيكيا وفنيا. Malgré الشوط الاول فانيك وانتشرت لقطة ال contrôle في حساب الانجليز، خاصة من جماهير مانشستر سيتي ولايستر سيتي، واطلقوا عليها اسم مالك الكونترولات. هذا هو محرز اشيو. عرفوا روحكم على من تحت. واحد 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 واحد، ساعفوني ساعفوني.